السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كدايرين الدراري؟ لاباس عليكم؟ المهم بغيت نوريكم واحد الطريقة دابا كيفاش حسنت راسي غير في الدار. المهم داكشي بسيط وساهل، حتى شي حاجة ما صعيبة، ساهل داكشي. انا بديت بالماكينة كنطراسي، دابا كنطراسي الخط ديالي. باش تعرفوا الدراري راه انا تعلمت الحسانه دابا باش نحسن راسي، تعلمت لها في الايامات كورونا، الحجر الصحي. تعقلوا على داك الوقت، ديك الوقيته اللي كانوا المحلات كلشي ساد، صحاب الحلاقة سادين، تبغي حلاق ما عندك كيفاش دير تحسن. ربيت واحد الغفاله، اش قلت؟ نمشي نشري ماكينة ورانا نحسن راسي. وبديت بحال هكداك، صافي حسنت الحسانه الاولى، سبحان الله العظيم طلعت لي حسانه واعرة، عجبني الحال يا صاحبي. من ورا الحجر الصحي وليت كل 3 ايام كنحسن بحال هكا، كل 3 ايام نحسن، كل 3 ايام نحسن. مرة ندير هاد الغلط، مرة ندير، وبنادم راه من الغلط كيتعلم. المهم بقيت غادي على هاد الحال حتى لقيت راسي وصلت لهاد النتيجة هادي، نقدر نحسن بمرايه صغيرة وعادي، ما عنديش مشكل. المهم الدراري خليكم مع الفيديو تفرجوا وفرجه ممتعة. هنايا كنطراسي اللحية مزيان، طراسي اللحية كاملة من دور اللحية، من الشناب، من التحت، نطراسي كلشي. وغير بشوية الدراري، بشوية بشوية باش بنادم ما يجرحش راسو عاوتاني. من بعد الزيزوار دابا ندوزو للماكينه. الماكينة درت فيها الرقم 3 وغادي ندور بالجناب مزيان، الجناب مزيان ندور عليهم مزيان كاملين. دابا نحيد المشطه ندير رقم 3 وغادي نحاول نمسح داك الخط ديال الصيرة اللي درت بالموس، نحاول نمسحو غير بهاد الماكينة كيتمسح. وها التحسين الدراري دابا راسيتها مزيان، ولكن غادي نهرسها دابا، ما نخليهاش بحال هكداك دايرة، ضروري غادي نهرسها مزيان كامل. دابا غادي نطلع بال 05، نطلع واحد شوية 05 من هنا ومن هنا، وندور على التحسينه كامل. وملي تكون تتحسن خاص ضروري تبقى انت كتضرب وكتخطف باش ما تحاول تمسح الخط. وهي الدراري واحد المتعة زوينة تكون تتحسن راسك ومقتصد على جيبك، تقريبا مقتصد واحد 1400 في العام فحال هكداك، تبقى لك ديالك عندك واحد 120 درهم في الشهر تقريبا. مزيان الواحد يدير بحال هكذا ويتعلم هاد الحرفة هادي، زويونه صراحة. وهنايا درت المسطره رقم 1 وبديت كنطلع حتى هي وكنخطف عاوتاني كلشي على ديك الخطفة، بقى تخطف شحال ما خطفتي مزيان باش ما يبقاش لك الخط مطراسي باين. دابا هنايا درت المسطره رقم 1.5، كنقاد بها الجناب مزيان. اذا عجبكم الدراري الفيديو خلي لي واحد like، واحد الاشتراك، وشي commentaire يكون زوين، ونخليكم الدراري مع التحسينه استمتعوا وتشوفوا النهاية كيفاش دايرة في الاخر، نهاية زوينة وواعره. يلا الدراري تشاو، دوزو بخير. Mile in fog patches and showers early Friday, but improving to greater than 6 miles on Friday morning. Stars shining bright.